السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نحاولوا نديروا تمارين صفحه 51 من كتاب المفيد الفيزياء والكيمياء. contrôle des connaissances 1. Choisis la proposition correcte. La masse volumique est la masse en kilogrammes d'un mètre cube d'un objet ou le volume occupé par un kilogramme d'un objet. Donc, quelle est la proposition correcte? حنا عارفين la masse volumique اشنا هي. La masse volumique déjà كنا رمزنا ليها باش بغو égale à quoi? Égale la masse d'un objet divisé par le volume de même objet. Donc, إلا جينا la proposition الأولى la masse volumique اللي هي غو قالك هي la masse en kilogramme يعني هذه en kilogramme d'un mètre cube d'un objet. يعني هنا supposons أن V égale 1 mètre cube. donc إلا كان V égale 1 mètre cube donc هنا بحال ما كاينش لو فوليوم، ماشي ما كاينش لو فوليوم ايكال 1 دونك كتبقى لينا غو ايكال ام. دونك الا كان عندنا واحد لوبجي لو فوليوم ديالو 1 متر كوب ف لا ماس فوليوميك ديالو راه هي لا ماس ديالو فهم. ولكن لونيتي ماشي الكيلوغرام، الكيلوغرام باغ متر كوب، حيت هذه بحال شي حاجه مديفيزي على واحد، شي حاجه مقسومه على واحد بحال هي ديك الحاجه، ولكن ما نساوش الوحدات مفهوم. اذا غو ايغال ام، داكشي اللي خرج لنا في ام ديال هاد لوبجي، لا ماس ديال هاد لوبجي لي لو فوليوم ديالو هو 1 متر كوب راه هي لا ماس فوليوميك. هذه لا بروبوزيسيون الاولى وراه هي اللي صحيحه. دونك لا ماس فوليوميك هي لا ماس ان كيلوغرام d'un mètre cube d'un objet. نشوفوا لا بروبوزيسيون الثانيه. من خلال البروبوزيسيون الثانيه عاد غادي تفهموا ديجا ولا ديما عارفين ان غو ايغال ام ديال لوبجي ديفيزي بار لو فوليوم دو ميم اوبجي. ياك هنا قال لينا لا بروبوزيسيون الثانيه لو فوليوم لا ماس فوليوميك يعني هاد غو هي le volume occupé par un kilogramme d'un objet. Donc 1 kilogramme. Donc هنا عطينا M égale à 1 kilogramme. واش لا ماس فوليوميك هي لو فوليوم ديال واحد لوبجي اللي عنده لا ماس ديالو 1 كيلوغرام. دونك بحال هاد ام حط الفوقاني دابا في البسط هنا في لا بروبوزيسيون الاولى واحد حطيناها في المقام، تتبقى لينا غو ايكال ام، حيت ام شي حاجه مقسومه على واحد هي ديك الحاجه، ولكن هنا واحد حطيناها في لاماس يعني في هذا البسط. دونك هنا كيبقى لينا غو ما كتساويش شنو هي لو فوليوم اوكوبي باغ 1 كيلوغرام دان اوبجي، لا ايكال لانفيرس. دونك هنا نحاولوا نبسطوا هنا بحال هذه ايكال غو الاولى ايكال ام en kilogramme على متر كوب، حيت في ايكال 1. ولكن هنا هاد غو الثانيه راه ايكال 1 سور في، هادي بالكيلوغرام ولينيتي ديال في متر كوب مفهوم. دونك لانفيرس، دونك لا بروبوزيسيون الثانيه خاطئه. دونك لا ماس فوليوميك نقدروا نقولوا انها هي لانفيرس ديال لو فوليوم اوكوبي par un kilogramme d'un objet et non pas le volume occupé par un kilogramme d'un objet. نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك لا بروبوزيسيون الاولى هي اللي صحيحه. l'unité internationale de la masse volumique est واش هي international يعني الوحده العالميه ديال لا ماس فوليوميك. واش هي الكيلوغرام على السنتيمتر كوب؟ لا بويسك سنتيمتر كوب ماشي وحده عالميه، واخا الكيلوغرام وحده عالميه ولكن هذه ماشي وحده عالميه.
واش الكيلوغرام على اللتر؟ لا. علاش؟ حيت اللتر ماشي وحده عالميه. واش المتر كوب على الكيلوغرام؟ دابور هادي راه خاطئه، حيت اصلا لا ماس فوليوميك راها لا ماس على لو فوليوم، ماشي لو فوليوم على لا ماس. واش الكيلوغرام على المتر كوب؟ وي، حيت الكيلوغرام هي اونيتي انترناسيونال ديال لا ماس، والمتر كوب هي اونيتي انترناسيونال ديال لو فوليوم. دونك لا بروبوزيسيون اللي صحيحه هي دي، الكيلوغرام بار متر كوب. Si le pétrole flotte sur l'eau, c'est parce que flotte, c'est-à-dire يطفو. Le pétrole إلا افترضنا أن البترول يطفو فوق الماء، c'est parce que أشنو؟ l'eau est moins dense que le pétrole، أن l'eau أقل كثافة من البترول، أو لا le pétrole est moins dense que l'eau، أن البترول أقل كثافة que l'eau من الماء، ولا la masse volumique du pétrole est plus grande que celle de l'eau، يعني la masse volumique ديال البترول كبر من la masse volumique ديال l'eau، ولا le pétrole est plus léger que l'eau، البترول خفيف على l'eau. دونك غادي نبداو بلا بروبوزيسيون الاولى. le pétrole flotte sur l'eau، دونك عندنا لو لتحت و لو بترول الفوق. ندير واحد الشيمه هكا. دونك هنا عندنا الا درنا واحد بيبيشير هنا كاس، غادي نلقاو ان الطبقه السفليه كاين لو، وفوق منه كاين لو بترول. فهم؟ شوفوا لا بروبوزيسيون الاولى. لو est moins dense que le pétrole، يعني الماء اقل كثافه من البترول. احنا عارفين ان اللي اقل كثافه هو اللي كيكون الفوق ماشي اللي كيكون لتحت. دونك اللي عنده لا ماس فوليوميك صغيره هو اللي كيكون الفوق، c'est-à-dire لا دونسيتي صغيره، واللي عنده لا ماس فوليوميك كبيره هو اللي كيكون لتحت، c'est-à-dire لا دونسيتي كبيره. حيت اشنا هي لا دونسيتي؟ يسمحوا لي راه مريضه كندير فيديو مقداش، راهي مقاده، ولكن شحال هذا ما درت فيديو، لكن زعما قررت في هذه العطله انني نافونسي شويه. هي ما الكاميرا ولات فلو. شنو هي لا دونسيتي؟ لا دونسيتي كنرمزوا ليها بالدي، ما هي الا غو لا دونسيتي ديال واحد لوبجي، ما هي الا غو c'est-à-dire la masse volumique ديال هاد لوبجي على غو ديال لو، وهي c'est une grandeur sans unité، هي واحد المقدار بدون وحده. مفهوم؟ حيت الوحده على نفس الوحده كتمشي. دونك اللي عنده باش تكون هاد لا دونسيتي ديال هاد لوبجي صغيره، اش خاص يكون؟ خاصها تكون صغر من الماء. باش تطفو فوق الماء خاصها تكون لا ماس فوليوميك ديالها او لا دونسيتي صغيره من لا دونسيتي ديال لو. مفهوم؟ اذا هاد لا بروبوزيسيون الاولى، انا ما كرهت صراحه هاد التمارين نديرهم لايف، يعني يكون سميتو تكون المشاركه ديالكم. دونك لو اي موان دونس كو لو بترول. سي لو اي موان دونس كو لو بترول غادي يكون لو الفوق و لو بترول لتحت، وحنا عندنا العكس. دونك هاد الاولى صغيره خطا زعما. بي لو بترول اي موان دونس كو لو، فغي لو بترول اي موان دونس كو لو، حيت اللي عنده الكثافه صغيره هو اللي كيطلع الفوق. مفهوم؟ سي la masse volumique du pétrole est plus grande que celle de l'eau،
فو، حيت اللي عنده لا ماس فولوميك ولا لا دونسيتي صغيره هو اللي كيكون الفوق، واللي عنده كبيره هو اللي كيكون التحت. اي بويسك لو بترول كاين الفوق، دونك لا ماس فولوميك ديالو بلي بوتي كو سيل دو لو، دونك هادي فو. لو بترول اي بلي ليجي كو لو، لو بترول خفيف على لو. وي وي، حيت الا خدينا نفس لو فوليوم ديال لو، نفس لو فوليوم ميم فوليوم في ديال لو مع نفس لو فوليوم ديال البترول، دونك هاد في ناخدهم قد اش غيبقى لينا باش نحسبوا لا ماس فوليوميك. هنا لا ماس ديال لو وهنا لا ماس ديال لو بترول. كوم هادي غتعطيني غو ديال البترول وهادي غتعطيني غو ديال لو. قلنا لو بترول هو اللي كاين الفوق، علاش؟ حيت لا دونسيتي ديالو صغيره، وباش تكون لا دونسيتي ديالو صغيره بالمقارنه مع الماء، الا خدينا نفس لو فوليوم خص تكون لا ماس ديالو صغيره. يعني خدينا مثلا 1 لتر ديال البترول مع 1 لتر ديال لو، خصنا نلقاو لا ماس ديال 1 لتر ديال البترول صغيره على لا ماس ديال 1 لتر ديال لو. اذا لو بترول اي بلو ليجي، خفيف، اخف من الماء. مفهوم؟ اذا غنحاول نحبس الفيديو هنايا وغنحاول ندير لايف باش تكون المشاركه ديالكم الا قديت ولا عرفت، حيت ما كنعرفش ليه صراحه.